بونجور مي زيليف. دونك نكمل لكم الدروس. اليوم غادي نديرو اكتيفيتي، يعني كنا درنا ليكتور لو بتي بوسي، دابا نديرو لا لونغ. العنوان ديال لا لونغ هو لا فورمول كي انترودوي لو كونت. كيف ما قلت لكم غنخدم معكم الدروس باش نتافونسا واحد شويه، من بعد غنبدا ندير فيديوهات نعلمكم كيفاش تصايبوا الكونت. الكونت قلنا لا ستركتور ديالها كنقسموها على ثلاثه. الكونت هي قصه، قلنا ريسي ايماجينير، يعني شي حاجه خياليه كنعاود على شي خرافه. دونك يعني خرافه نون غيال. نعلمكم كيفاش تكتبوا لو كونت. يعني هي كتقسم على ثلاثه، فيها لو ديبي البدايه، لاكسيون الوسط، ولا فان. حنا غنركزوا غير على لو ديبي، نتعلموا كيفاش نكتبوها، حيت الامتحان الاول اللي غادي يكون في القسم، يعني في هاد الايامات هذه غادي يكون يقول لكم انسى تصايبوا لي لو ديبي، كتبوا بدايه ديال كونت. اذا حنا خصنا نتعلموا البدايه. دابا نقراو الدروس اللي عندنا ومن بعد ندير فيديو نعلمكم البدايه. آه انا غادا نزومي، ما غاديش نخدم معكم بالطريقه هذه هكا مظلام، راه ما كيبانش. انا غير باش تشوفوا العنوان هكا من البعيد، وهذا اللي درت له اطار، وغادا نزومي لكم النص مزيان ويبان لكم واضح. دونك انا لاكتيفيتي لونغ. هنايا شنو عندنا الصفحه 24. امبلويي لا فورمول كي انترودوي لو كونت. لا فورمول يعني العباره اللي انترودوي، كي انترودوي اللي غتبدا لينا لو كونت، يعني بدا نتعلم اول كلمه. دونك هنا هذا هو النص ديالنا. قبل ما يبدا الاستاذ يبدا يقرا لكم النص، كيسول واحد الاسئله، مثلا يقول لكم باغ كيل فورمول كومونس لي كونت، يعني شنو هي العباره لي فورمول اللي كتبدا بها الكونت. انت واش باغي تكتب كونت وما كتعرفش العباره اللي غتبدا بها؟ يعني دابا هنا شنو خصنا نتعلموا حرف بحرف البدايه ملي كتكون. دونك هنا لي فورمول اللي حنا ديجا شفناهم في مقيده، شنو كانت عندنا الي تيت اون فوا، ياك. في لو بوشرون في الحطاب كانت عندنا il y avait une fois. في مقيداش كانت il était une fois، وكان يا ما كان. دونك هادو هما اللي كنبداو بهم. قال لك كان ديك سات فورمول، هاد لا فورمول هادي il était une fois il y avait une fois، شنو كتحدد لينا مالها؟ شنو بغات؟ كي il indique شنو que le récit، ان هاد الريسي عندنا هاد القصه هادي اي تيماجينير، ان هاد القصه ايماجينير خياليه، كتبين لنا بلا كان يا ما كان il était une fois. هادشي كله كيبين بلا القصه ديالنا خياليه. انت يقول لك استاذ كتب لي كونت، شنو تقول له؟ حنا اول حاجه كنبداو بها زمان. il était une fois هي شحال هادي راه زمان. شنو تجي دير نتا؟ دير لا سيمين ديرنيير، السيمانه اللي فاتت. والسيمانه اللي فاتت كان الغول وكان شي قصه خياليه، خصك دير زمان. زمان ماشي حقيقي، زمان تا هو ما نعرف. الا تيتون فوق كان يا ما كان فوقاش الله اعلم. جداتك ملي كتجي تعاود لك حجايه تقول لك البارح راه كان دايز واحد العيشه قنديشه، كتقول لك كان يا ما كان. يعني هاد كان يا ما كان عباره ديال قصه، راه البدايه خرافيه. كان يا ما كان يعني عا قالوا لينا، وعندنا بزاف د العبارات. دونك دابا ندوزو لي كيسيون اللي عندنا، ولا نقراو التكست. مثلا يبدا اول حاجه يقول لكم كومبيان دو تكست بريزونط لو سيبور، يعني هاد السيبور اللي عندكم هاد النص هذا شحال من تكست، يعني شنو هو شحال ما عندنا من تكست. كومبيان اش كيبان لينا؟ 1 2 3، عندنا 3 ديال لي تكست. دونك نبداو نقراو لو بروميير تكست. il était une fois، يعني كان يا ما كان، un homme qui avait de belles maisons، واحد الراجل عنده ديور زوينين، à la ville et à la campagne، في مدينة وفي البادية. de la vaisselle d'or et d'argent، يعني عنده عند طباسل ديال الذهب، دور الذهب، ودارجون نقرة. des meubles en broderie et des carrosses tout dorés. يعني شنو كيعطيونا المعلومات، يعني كيقول لنا هذا الراجل هذا شنو عنده. حنا دابا كنهضروا على نتعلموا البدايه، دابا كيعلمونا البدايه. بدات لنا الي تاتون فوا ان نوم، يعني كان يا مكان زائد مباشره الشخصيه. انا نقول كان يا مكان، خصني نهضر على شكون؟ كان يا مكان واحد الراجل ساكن في هذه البلاصه، يعني كيعطي المكان اتسيتيرا، حتى نعلمكم في فيديو اخر تكتبوا لو كونت. دونك هنايا شنو عنده دي فيسيل دور اي دارجون، دي موبل اون برودوري يعني مطروزين، برودوري طاز، دي كاروس تو دوري يعني ديك العربه ديالو ما هكا دوغي مزوقه. دونك هذا بالنسبه للتكست الاول. شوفوا التكست الثاني. كان يا مكان، دونك هذه هي لا فورمول اللي انا كنبدا بها. كان يا مكان دون ان فيلاج، يعني شنو لاحظتوا في الاول؟ il était une fois un homme،
يعني نقدر ندير كان يا ما اللي تيت اون فوا زائد بيرسوناج. شوفوا في الثانيه كان يا مكان دون ان فيلاج، يعني نقدر ندير كان يا مكان زائد مكان. يعني انا اول حاجه اللي مهمه هي لا فورميل اللي تيت اون فوا، نزيد عليها اما بيرسوناج وعاد نقول مكان، اما نزيد عليها المكان وعاد نقول بيرسوناج، ما كيهمش. المهم في البدايه خصني نلقى عندي هادشي، نلقى كان يا مكان ونلقى البيرسوناج ونلقى المكان ونلقى معلومات عليه على الشخصيه، يعني نوصفو نقول شحال عنده من عام، فين ساكن، هذه كبدايه. يعني قبل ما ندخل لاكسيون المشكل واحداث وبدا يهرب ويجري ودير، يعني في البدايه كندير تقديم، يعني كنعرف شكون الشخصيه، شنو المعلومات عليه شحال عنده من عام، نديرو ديسكريبسيون ديالو بحال هذا، نقرا واحد الدرس ديال الوصف، وهكا عاد كندير تغيير الاحداث، عاد كنقول طرالو كذا وكذا، جا تبعو هادي وبقى عاد كندخل لاكسيون. دابا حنا اهمنا غير البدايه. دونك كان يا مكان dans un village du Maroc، فواحد الفيلاج قريه في مدينه في المغرب، tout près d'une grande et profonde forêt، يعني قرب واحد الغابه. هنا شنو كيحدوا لنا المكان؟ profonde forêt de chêne ديال البلوط ياش vivait هينه، كتعيش هينه avec sa famille. يعني حنا كنشوفوا في الدوزام هذاك هينه وحديدان، يعني دابا كيعاود لنا روايه ان حنا عارفينها فوقاش avec كتعيش مع العائله ديالها. هينه était belle et heureuse، زوينه وفرحانه. Heureuse car elle allait bientôt épouser son cousin عادل. علاش فرحانه؟ قال لك كار حيت elle allait bientôt يعني قريبا épouser غادا تزوج son cousin عادل، يعني ولد خالته ولا ولد عمتها عادل. نشوفوا دابا texte numéro ولا paragraphe numéro 3. Il y avait une fois une petite fille intelligente qui s'appelait قطرة ندى. ديك واحد كان يا مكان اون بوتيت في، عطاونا بيرسوناج ذكيه، كيعطونا معلومات على البيرسوناج، دي زانفورماسيون سور بيرسوناج كي سابولي قطرة ندى، سميتها قطرة ندى. هاد قطرة ندى يعني معلومه، قال لك سميتها، شحال عندها من عام، فين ساكنه، اي حاجه راه كتسمى انفورماسيون. يعني انا اللي تبغي تكتب الكونت غتقول كان يا مكان واحد لو برينس، وتبدا تعطي عليه معلومات، زوين خايب شنو كيلبس فين ساكن، يعني كتعطي انفورماسيون. هذه كبدايه. دير entre parenthèses goutte de la rose يعني قطرة ديال الندى. Il vivait dans une maison، هما عطاونا المكان. Il vivait dans une maison avec son père et sa mère، هذه معلومات انها كتعيش مع باها وامها. داكوغ. دونك دابا نشوفوا لي كيستيون. La première question je relève استخرج les formules العبارات qui introduisent ces comptes، يعني شنو هما العبارات اللي بدينا بهم هاد لي كونت بثلاثه. اولا عندنا il était une fois، الثانيه كان يا مكان، والثالثه بدينا باش ب il y avait une fois. Deuxième question je précise la place de ces formules. هاد لي فورميل هادو كان يا مكان فين جات بلاصتهم؟ فين حدد قال لك لا بلاص فين جات في البدايه، هما اول حاجه كنبداو بهم. شوفوا السؤال الثالث اللي لتحت. جو بريسيز هي حدد، يعني حدد ليا لو رول الدور دو سيت فورمول دون ليستوار. انا هاد العباره ديال il était une fois هذه سميتها فورمول، عباره هي اكسبرسيون، قالك حدد ليا الدور ديالها علاش كتلاق. هذه بعدا هي راه انديكاتور دو طون، مؤشر زمان. كنبداو به شنو؟ كنبداو به القصه، كنبداو به شنو هو الدور ديالها، هي اللي كتحدد لنا البدايه. يعني il déclenche le début، il annonce le début. ندوزو الاسئله الاخرين. السؤال الرابع قالك جو غوليف استخرج. شنو نستخرجو؟ لي فيرب الافعال et les temps utilisés après cette formule، يعني شنو هما الافعال اللي كاينين ولي طون وفاش مصرفين من وراء هاد لا فورمول ديال il était une fois. الافعال مباشره وراها فاش مصرفين. دونك هنايا واحد المعلومه ان البدايه ضروري ومؤكد ان الافعال غادي تكون في لامبارفي. علاش؟ حيت انا كنعاود واحد القصه في الماضي، ولامبارفي هو الماضي البعيد. انا كان يا مكان كيعيش، يعني مده طويله هو كيعيش في داك لا ميزون. اذا انا عندي جوج الافعال كنخدم بهم لي كونت، عندي لامبارفي ياك وعندي الباسي سامبل. لامبارفي هو اللي كيكون عندي في البدايه، وباسي سامبل هو اللي كيكون عندي في الوسط وفي الاخر. في البدايه تقدروا تلقاو باسي سامبل، ولكن نادرا في تلقى شي فيرب واحد باسي سامبل يعني عاد يتسمى عاد تالف حاطينه. اما اللي ديما خصو يكون هو لامبارفي، ماشي تالف زعما خاطئ، زعما يعني ممكن يكون ولكن ماشي هو اللي مهم اكثر، ماشي هو الدومينون اللي كيكون لامبارفي. باش البدايه باش معروفه لامبارفي، درتي شي حاجه من غير لامبارفي راك خاطئ.
دونك هنايا عندنا افواغ و اتر هما اللي كنستعملوهم بزاف في البدايه، وفاش مصرفين في لامبارفي. السؤال الثاني لا ستركتور دو سيت فورميل. باش كنبداو هاد الفورميل لا ستركتور، المهم اسئله كتعاود. il était une fois ou il y avait une fois. الثالث تحت منه لي زانفورماسيون، قالك خرج لي زانفورماسيون المعلومات دوني سور لو بيرسوناج، يعني كل تكست عطانا واحد المعلومات على كل شخصيه، قالك خرج هذوك المعلومات، يعني زوين خايب طويل قصير، المهم معلومات لاباس عليه ما هادي، شنو هما المعلومات على كل شخصيه. دونك هنايا ما عنديش لي سباس فين نكتب، غنعطيهم لكم على شكل طابلو. دونك هنايا انا درتو في شكل طابلو. التكست الاول انفورماسيون سور لو بيرسوناج، قالك ان نون واحد الراجل، المعلومات عليه افي دي بيل ميزون دو ديور زوينين على فيلي على الكومبان في المدينه والباديه، دو لا فيسيل دور معن والطباسل ديال الذهب والنقره، دي موبل اون برودوري يعني مطروزين، دي كاروز تو دوري مذهبين. الثاني قالك هاينه زوينه بال اوغوز فرحانه، وغادا تزوج لافي بيانتون ايبوزي غادا تزوج. الثالثه قطره ندا بوتيت قالك صغيره، انتيليجونت ذكيه، فيفي دون اون ميزون هذه معلومه كتعيش في واحد الدار مع باها هما. دونك هادو هما المعلومات اللي عندنا على الشخصيات. دونك قبل ما ندوزو لجو مونطرين الاسئله اللي تحت، شوفوا جو روتيان القاعده. قالك لا فورميل كي انترودوي ان كونت، يعني الا بغيتي دير لو كونت اول ستار مناش كيتكون، راهم دايرين الى تيت اون فوا. نعطيكم اكزامبل، دايرين اللي بالاحمر فورميل دو ديبي، عباره ديال البدايه. عطينك اكزامبل بالكحل الى تيت اون فوا، قالك نزيد عليها بيرسوناج ان نوم وندير كي باش نربط هادي، باش ندوز الفيرب ولا ندوز كي يعيش ولا هادي، خصني ندير داك كي باش نربط بالجمل. كي ضروري عدير الى تيت فوا ان نوم كي، غتزيد عليها كي وعدير عاد تصرف كي افي عنده سيت اونفون 7 ديال الولاد. هادو معلومات انفورماسيون سور لو بيرسوناج. دونك هنايا باش ما نطولش عليكم كندير فيديو اخر، ماشي في زعما ماشي صفحه الكتاب، غير نعلمكم البدايه ديال لو كونت. دونك دابا ندوزو لجو مونطرين، درت لكم اطار لتحت. قالك ا بارتير دي تكست سويفون دي زيكستري، عطانا واحد لي زيكستري سويفون يعني ماخذين من النص. جو سولين سو كي ابارتيان او دوبي دو كونت، عطانا واحد البدايات، وقالك غنسطر على البدايه اللي هي كبدايه ديال الكونت، يعني كتنتمي للبدايه ديال الكونت ماشي بدايه عاديه. نشوفوا الاولى يير لي زونفون سون، علاش نكمل انا قرايه؟ صافي ما عنديش بدايه، عندي يير البارح. واش كاينه شي كونت كتبدا بالبارح؟ لا، اذا هذه ما نسطرش عليها. ندوز للثانيه il y avait une fois، بلا ما نكمل انايا صافي راه هذه بدايه معروفه il y avait une fois. الثالثه يعني غنسطر على الثانيه جو كخوا كنظن كو لي كونت، صافي ما نكملش. واش انا كنبدا بجو كخوا؟ لا، اذا هذه ماشي بدايه. جي توجور حتى هي ما نكملش، بلا محتاج نكمل في فراز ولا نقول انا ما كنعرفش فرونسي، راه البدايه باينه. il était une fois، il était une fois هذه بدايه، اذا غنسطر على هذه. انا درت لهم هنا اطار حيت باش نجي نسطر كتبقى تدخل تحت الكتابه الاخرى. دونك عندنا جوج ديال لي فورميل ديال البدايه ديال الكونت اللي كنبداو بهم. هنا صفحه 25 كونجوغيزون. جو كونجوغ لوكسيليير être et avoir à l'imparfait. دابا عندكم لا كونجوغيزون انك تصرف الافعال ديال لوكسيليير être و avoir في l'imparfait باش نخدموا بهم هاد لي فراز هادو. دونك قبل خصكم تكونوا عارفين لو فيرب لوكسيليير être و avoir في l'imparfait. عطيتكم هاد الطابلو هذا قبل ما نديرو داك التمارين نذكركم بلوكسيليير. اتر جيتي يعني في لامبارفي خصكم تكونوا حافظينو حيت هو اللي غتخدموا به لو كونت. جيتي، tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. L'auxiliaire avoir, j'avais, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, ils avaient. دونك هذا كتذكير انكم تعرفوا. عاد ندوزو دابا للكونجيغيزون. اذا نشوفوا لا بروميير فراز، لو جون هوم être courageux. هاد لو جون هذا شجاع، اذا لو جون هوم غنصرفوا être. هاد لو جون هوم اين ضمير عندي، واش غنصرفها في جو ولا تي؟ دونك لو جون هوم واحد راجل شاب، يعني انا كنهضر على واحد وما معاياش ضمير الغائب، يعني il هو il، يعني غنقول il était courageux. les deux garçons ثانيه les deux garçons avoir faim et soif. لي دو غارسون، اذا انا باش نصرف افوار هاد لي دو غارسون اين ضمير جوج ديال لي غارسون الدراري. واش هما معايا؟ ما معاياش، انا كنهضر على هاد جوج دراري، اذا هما جوج وغائبين، يعني il avec اس يعني جمع، يعني نقول ils avaient. دونك الثالثه عندي لافيات، كيهضروا لي على بنت. لافيات شكون هي؟ وحده ضمير غائب يعني ال،
هي، يعني نقول elle était. واللي تحت منها لي جون في بزاف البنات، يعني elle avec s. واللي تحت منها لي شاسور صيادة، يعني هما بزاف، يعني il avec s. ندوزو دابا لا كيسيون 3. جو ريليف، قالك جو ريليف يعني استخرج لي زانفورماسيون معلومات كونتوني دون لو ديبي دو سو كونت. هادي اللي لتحت عطانا واحد البدايه، هي البدايه ديال الكونت، قالك غنخرجوا المعلومات اللي فيها، نخرجوا لي زانفورماسيون، يعني كل بدايه ضروري يكونوا معلومات، يعني هادو هما لي كاركتيرستيك، هادشي باش كتميز ليا البدايه. دونك هنايا تكون واضحه اكثر. نشوفوا لي زانفورماسيون. ها سؤال 3 قربتو. il était une fois، يعني دونك هذه اللي درت لها اطار هي البدايه. نشوف المعلومات اللي فيها. قالك لي تي فوا كان يا مكان ان نوم كي افي ان نان، هذه معلومه، راجل عنده ان نان يعني حمار، ان نان معلومه. durant de longues années sans jamais se fatiguer، معياش كاع. cet âne avait porté les sacs au moulin. وهاد لان شنو المعلومه اللي عطاونا عليه حتى هو؟ قالك عنده بورتي كيهز لي ساك ا مولان اللي كيكونوا في ظهره، يعني هاهما عندنا جوج المعلومات. دونك هادو هما لي زانفورماسيون، يعني ملي كيقول لك هذا زوين طويل اي حاجه اضافيه هذه كتكون معلومه. دونك دابا ندوزو جو ريانفيستي. جو ريبون بار فري او فون، عطاونا جمل قال لك غنجاوب بار فري او فون. elle était une fois، قال لك هذه شوفوا عندنا ا بي سي دي. نشوفوا ا، قال لك il était une fois annonce une histoire imaginaire، واش فري ولا لا؟ واش هاد il était une fois كتبدا لينا انونس قصه ايماجينير، واش فري ولا فري؟ كنبداو بها il était une fois، هي اللي كنبداو بها قصه خياليه، اذا عندنا الاولى فري. قال لك بي il était une fois، قال لك غونفوا كتعود على ان مومون بريزون، شي لحظه في الحاضر، لا ماشي حاضريه، وقت في الماضي وما عارفينوش فوقاش، اذا الثانيه بي فون. سي il était une fois، قال لك annonce un temps qui est précisé، واش كتحدد شي وقت يعني بريسيز محدد؟ نو ما كان يا ما كان الله اعلم فوقاش، ماشي محدد، اذا عندنا بجوجهم فو. دي il était une fois اي ليكيفالون، قالك واش هي ليكيفالون دو ليكسبرسيون، يعني هي بحال كتشبه ليكسبرسيون اغاب، يعني البديل ديالها ليكيفالون دو ليكسبرسيون اغاب كان يا مكان. واش هي كتعني لينا كان يا مكان؟ فري، راه كتعني لينا كان يا مكان. نشوفوا دابا السؤال الثاني. قالك جو برودوي، يعني غنصايب ان ديبي دو كونت، البدايه ديال الكونت سولون لا ستركتور سويفونت. عطاونا داك لا ستركتور لتحت، فورميل زائد بيرسوناج زائد كيز، هادي قال لك وانا من خلاله نجمع وندير معلومات وندير بدايه من عندي. يعني فورميل هي il était une fois زائد بيرسوناج نزيد شي شخصيه من عندي، ندير كي نصرف فيرب اتر لامبارفي ونعطي معلومه على شي شخصيه، يعني ندير بدايه من عندي. دونك غنعطيكم واحد ليكزامبل. دونك فورميل درت il était une fois زائد بيرسوناج درت ان بيزون فلاح، كي درت كي فيرب لامبارفي était كوراجو، هي انفورماسيون معلومه عليه، عطيت شجاع، واحد الفلاح شجاع، باقا ما نهضرش عليه، ولكن هادي عطاوني على البدايه. من بعد دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله ولا الفيديو المهم غادا نعلمكم كيفاش تصايبوا كونط ديالكم توجدوا الامتحان. الاساسي هو الامتحان ديال القسم، يعني ملي قرب امتحان القسم نكونوا حنا خدمنا بزاف ديال لي زيكزامبل بدايات ديال الكونط، وديك الساعه انت تحفظ اي وحده عجبات. وما تنساوش عافاك تخليو لي الصفحه فين وصلتوا باش نشوف واش انا افونسي معاكم ولا معطله. وبالنسبه للدروس ديال السابعه راني مرتباهم لكم في بلاي ليست، يعني اللي مازال ما شافش الدروس الاولين يمشي للبلاي ليست يلقى الدروس كاملين مرتبين.